والله إني لك أسير. أخت موضي تفضلي. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. تفضلي يا أخت هلا موضي. والله شيخ، جزاك الله خير على هالبرنامج. الله يسلمك. شيخ أنا بتكلم عن الأم. أمي طبعا هي حياتي كلها، أعطتني كل شيء من قلبها، وقبل شهرين توفت الله يرحمها. الله يرحمها. لكن يوم توفت وهي تحتضر ما توصي إلا علي أنا، وصلت تحتضر وهي بس توصي علي أنا، ومع أن أنا طالبة ثانوية آخر سنة كنت أطلع من الامتحان أمي تحتضر، هي تحتضر تدعي، يعني احتضرت تقريبا 4 أيام ودشت بغيبوبة وكانت تدعي، و7 سنين يعني أنا كنت معاها بغربة، تحملت ضاعت سنين من عمري 7 سنين وأنا معاها بهالغربة، حيدت كل شيء. بس يعني أنا أقول لو ترجع، هي لو ترجع أنا ما أسوي شيء غير إن أنا أبرها وأقوم فيها، لأن أمي أنا أشتغل فيها، سوت لي أشياء الله يعلم فيها. وبس ما أبي أقول إلا شيء واحد أوصله حق إن اللي ضامن إنه يرجع البيت بيلقى أمه، صدقني بقول له أنت مو ضامن إن أنت بترجع، قبل ما تطلع ونسها فرحها خلها تكون راضية عليك، لأن أنت مو ضامن. ما في أحد من رضا الأم، ويقول لك بهالدنيا الأم ضيعة والأب يتم، يعني أنا لا أم ولا أبو، لكن بس أسأل الله إن أنا ألتقي فيهم جنات النعيم يا رب العالمين. موضي عفوا موضي، لو شفتي أمك شنو راح تسوين؟ ما أدري، أول ما أشوفها راح أقبل ريولها. شيخ أنا بس بتكلم عن نقطة بس شوية. أنا أمي يوم احتضرت أنا ما كنت متحجبة، وكانت تتمنى إن أنا أتحجب. يوم احتضرت حطيت الحجاب على راسي، قلت لها أنا تحجبت خلاص، عقبها دشت غيبوبة. لما دشت غيبوبة قلت لها يما حبيبتي إذا أنت تحسين فيني ترى أنا تحجبت، أبيك بس ترمشين. ما رمشت، نزلت دمعتها، كانت تتمنى ان انا اتحجب. ويوم توفت بعد الوفاة كانت جايتني ولمتني كلها تبارك لي بالحجاب. يعني صدقني الام تحس، يعني انا الحين لو بسوي شيء غلط اشوف الله من ثم امي وبس. أسأل الله أن يرحمها ويغفر لها ويرحم أمهاتنا كلهم، أمهات المسلمين، ويغفر لهن ويجمعنا بأمهاتنا وآبائنا في جنات النعيم. شوفي ترى هذا يا أخوة يا أخوات، هذا شعور موضي، أتوقع شعور كل إنسان فقد أمه. فاللي عنده أم الحين نصيحة، اترك اللي عندك كله، لحق عليها، اقعد عند رجلها، قبل هالرجل، ترى هذا جنة توصل فيها الجنة. اقعد نظفها، وكلها إذا ما تقدر تاكل، شيلها بإيدك إذا ما تقدر تمشي. أنت تسابق مع إخوانك إني أنا اللي أوديها مو أنت تودونها، تسكن عندي ما تسكن عندكم، أنا اللي أرعاها مو أنتم ترعونها. اللي يحب أمه يتسابق مع إخوانه، مو والله يقول لا مو أنا كل يوم أنا خلي غيري يسوي لك. هذا مسكين، هذا ما يعرف قدر الأم. ترى ما راح تعرف قدرها ولا قدر أبوك إلا إذا فقدتهم بعد عمر طويل. أسأل الله أن يحفظ أمهاتنا إذا كانوا أحياء، وآبائنا، وأن يغفر لهم جميعا كما ربونا صغارا. شوفتك تسوى كثير، والله إني لك أسير، حبك بقلبي كبير، وانت لك قلب حنون. شوفتك تسوى كثير، والله إني لك أسير، حبك بقلبي كبير، وانت لك قلب حنون. ضمتك تشفي عناي، والقى في قربك دواي، يا بلسم شفاي، يا حبك للجنون. يما كما بيك، وراحتي بوسة يديك، قلبي الصادق يبيك، وانتي أغلى من العيون.